ولكن عندما ننظر إلى خريطة العالم يظهر سؤال محير: لماذا لا يمتلك المغرب حقول بترول عملاقة رغم موقعه بين مناطق غنية بالنفط مثل الجزائر وليبيا؟ هل السبب هو أن المغرب لا يحتوي على النفط إطلاقا، أم أن القصة أكثر تعقيدا وتعود إلى تاريخ جيولوجي عمره ملايين السنين؟ في هذه الحلقة سنغوص في أعماق الأرض لنفهم كيف يتكون النفط، ولماذا لم تتوفر الشروط نفسها في المغرب ليكون واحدا من الدول التي تنتج هذه المادة. قبل أن نفهم غياب النفط في المغرب يجب أن نعرف كيف يولد النفط. النفط ليس مادة موجودة في كل مكان تحت الأرض، بل هو نتيجة لسلسلة طويلة من الأحداث الجيولوجية. قبل ملايين السنين كانت البحار القديمة تحتوي على كائنات مجهرية مثل العوالق البحرية والطحالب. عندما ماتت هذه الكائنات ترسبت في قاع البحر واختلطت بالطين والرواسب، ومع مرور ملايين السنين دفنت هذه المواد العضوية تحت طبقات سميكة من الصخور. تعرضت هذه الصخور للضغط وحرارات محددين وتحولت تدريجيا إلى هيدروكربونات، النفط والغاز الطبيعي. لكن وجود المادة العضوية وحدها غير كافي، يحتاج تكوين حقل نفطي ضخم إلى ما يسمى النظام البترولي، ونقصد بذلك صخر غني بالمادة العضوية، حرارة وعمق مناسبين، خزان مسامي يخزن النفط، وطبقة عازلة تمنع هروبه، ثم مصيدة جيولوجية تجمعه في مكان واحد. غياب أي عنصر من هذه العناصر قد يمنع تكوين حقل تجاري. هو السؤال الذي سنطرحه هنا: هل توفر هذا النظام الجيولوجي البترولي بالمغرب؟ قد يبدو غريبا، لكن أجزاء كبيرة من المغرب كانت في الماضي البعيد مغمورة بالمياه خلال حقب جيولوجية مختلفة، خصوصا خلال العصرين القديم والمتوسط. كانت بحار ضحلة تغطي مناطق واسعة من شمال وغرب إفريقيا، ولهذا نجد في المغرب صخورا رسوبية كثيرة، وهي البيئة التي يمكن أن ترتبط بوجود النفط. إذن المشكلة ليست أن المغرب لم يكن لديه بحار قديمة، فأين يكمن السبب؟ جيولوجيا تقع أكبر حقول النفط في العالم غالبا داخل أحواض رسوبية ضخمة ومستقرة. في الجزائر مثلا توجد أحواض صحراوية واسعة تراكمت فيها طبقات رسوبية عميقة حافظت على أنظمة بترولية ناجحة. أما المغرب فجيولوجيته أكثر تعقيدا، فهو يقع عند منطقة التقاء صفائح تكتونية مهمة تأثرت عبر ملايين السنين بحركة جبلية كبيرة، مثل تكوين جبال الأطلس واصطدام القارة الإفريقية بأوروبا وتشوه الطبقات الصخرية. هذه الحركات أدت إلى رفع وتكسير وتشويه العديد من الطبقات التي كانت يمكن أن تحتوي على النفط. بمعنى آخر، الأرض المغربية شهدت تاريخا جيولوجيا نشطا أكثر من مناطق نفطية مستقرة أخرى. إذن، هل من الممكن أن يوجد نفط في المغرب؟ الإجابة نعم، توجد مؤشرات هيدروكربونية، لكن ليس بالشكل الموجود في الدول النفطية الكبرى. تم اكتشاف تراكمات صغيرة من النفط والغاز في مناطق مختلفة مثل حوض الصويرة، حوض الغرب، ومناطق ساحلية مثل طرفايا. وقد وثقت الدراسات الجيولوجية وجود أنظمة بترولية مختلفة في المغرب، لكنها لم تنتج حتى الآن حقولا عملاقة. كما أن الدراسات الحديثة تشير إلى وجود إمكانيات غير مكتشفة، خصوصا في المناطق البحرية قبالة السواحل المغربية. وقد قدر تقييم جيولوجي أمريكي موارد محتملة غير مكتشفة في حوض الملح البحري قبالة المغرب، لكنها تبقى موارد تقليدية وليست احتياطات مؤكدة قابلة للإنتاج. إذن، لماذا لم ينجح المغرب من استغلالها حتى الآن؟ هناك عدة أسباب. السبب الأول: قلة الاستكشاف مقارنة بالدول النفطية. بعض الدول قامت بآلاف عمليات الحفر قبل اكتشاف حقولها الكبرى، أما المغرب فقد ظل تاريخ التنقيب فيه محدودا نسبيا.
وذلك بسبب التكلفة العالية، صعوبة التضاريس، والحاجة إلى بيانات زلزالية دقيقة. حتى نقربكم أكثر من هذه النقطة، فعدد حفر التنقيب بالمغرب تتراوح ما بين 4 إلى 5 حفر آبار في 10,000 كيلومتر مربع، في حين المتوسط العالمي يصل إلى 1000 بئر تنقيب في 10,000 كيلومتر مربع. وهنا يظهر أن كثافة التنقيب بالمغرب قليلة جدا مقارنة فقط بالمتوسط العالمي. وسبب انخفاض هذا الرقم مرتبط أساسا بسببين: الأول طبيعي، فوجود الصخور الرسوبية لا يعني بالضرورة وجود النفط. يجب أن تكون الظروف الكيميائية والحرارية مناسبة. في بعض المناطق المغربية تشير الدراسات إلى أن الصخور المصدرية قد تكون موجودة، لكن توقيت النضج الحراري أو نوع الهيدروكربونات لم يكن مثاليا لتكوين حقول نفطية ضخمة. أما السبب الثاني فهو التكلفة العالية للتنقيب بالسواحل. فالسواحل المغربية تقع على هامش أطلسي قديم تشكل أثناء انفصال إفريقيا عن أمريكا الشمالية. هذه المناطق قد تحتوي على إمكانية نفطية، لكنها تحتاج إلى استثمارات ضخمة لأن التنقيب في أعماق البحر مكلف ومعقد. إذن، هل من الممكن تخطي هذه العوائق مستقبلا؟ أو بصيغة أخرى، هل يمكن أن يجد المغرب حقولا بترولية تتوفر فيها شروط الاستغلال التجاري؟ علميا لا يمكن القول أن المغرب لا يملك النفط. الأدق هو أنه لم يتم اكتشاف حقل نفطي عملاق قابل للاستغلال التجاري حتى الآن. فالأرض المغربية ما زالت تحتوي على مناطق لم تدرس بشكل كامل، خصوصا في البحر. لكن اكتشاف النفط ليس مرتبط فقط بوجوده جيولوجيا، بل أيضا بحجم الاحتياطي، تكلفة الاستخراج، أسعار النفط العالمية، وتوفر التكنولوجيا. وفي النهاية، قصة النفط في المغرب ليست قصة غياب تام، بل قصة جيولوجية معقدة ومختلفة. فبينما منحت الطبيعة بعض الدول صحاري مليئة بالأحواض النفطية العملاقة، منحت المغرب ثروة أخرى: جبالا شاهقة، تنوعا جيولوجيا فريدا، معادن ثمينة ومهمة، وموقعا جعل منه أحد أكثر البلدان تنوعا جيولوجيا في العالم. لكن تحت هذه الأرض ما زالت هناك صفحات لم تقرأ بعد. فهل سيكشف المستقبل عن حقول نفطية مغربية كبيرة، أم أن قصة المغرب الطاقية ستكتب في مجلات أخرى مثل الطاقات المتجددة؟ وفي الأخير، سأترك لكم بعض المراجع المستعملة في هذه الحلقة حتى يمكنكم التوسع في الموضوع. على أمل لقياكم في الحلقة القادمة. لا تنسوا مشاركة هذه الحلقة على نطاق واسع لكي يستفيد الجميع بإذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.